السلام عليكم. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن مشكله من المشاكل اللي بنشوفها كتير في الشوارع، ممكن انت تشوفها حتى بعينك المجرده، مشكله مشهوره جدا لدرجه انك بتشوفها بعينك. فمثلا لو في شخص وقف قدامك وبدا يضم رجليه على بعضهم، الطبيعي بيكون في جاب او مسافه ما بين الساقين او ما بين الركبتين وبعضهم. في حالات تقوس الساقين بتكون المسافه اكبر من اللازم. هكلمك النهارده ان شاء الله عن سبب المشكله، المشاكل اللي ممكن تسببها لي، امتى بلجأ للعمليه، واهم حاجه شويه تمارين تفيدك قوي عشان تقلل من مشاكل تقوس الساقين. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. وضحت بسرعه في البدايه ان لو الرجلين او الساقين قربوا لبعض بيكون في مسافه صغيره ما بينهم، انما لو وقفت وبدات تضمهم فمع تقوس الساقين بيبدا تكون المسافه دي اكتر من اللازم. فمثلا عندك لاعب من اعظم اللعيبه اللي مرت على تاريخ مصر، محمد ابو تريكه مثلا، لما حتى كان بيجي يقف كان بيبدا يظهر التقوس ده ما بين رجليه. طيب بالنسبه للاسباب، اول حاجه لين العظام الناتج عن نقص فيتامين دي اثناء الطفوله. فيتامين دي او فيتامين د واللي مصدره الرئيسي هو الشمس، اثناء الطفوله لما بيتعرضش ليه او بيكون ناقص في الجسم بيبدا يدخل الجسم في مرض اسمه الريكتس او الكساح، وده مرض مشهور جدا عند الاطفال. كسر ملتئم بشكل غير صحيح، فمثلا لو انا حصل لي كسر وانا صغير مثلا، او كسر في منطقه الساق، او كسر وتم التئامه بشكل غير صحيح، يبدا يسبب لي تقوس. خشونة المفاصل، في مرحلة متأخرة جدا من خشونة المفاصل بتبدأ الركبتين يخشوا في تقوس. وجود أورام بالقرب من الركبة أو من الساق بيبدأ يسبب لي برضه تقوس. عندي التقزم، التقزم أو القزامة أو إن الشخص يبقى قزم، وده نقص الجروث هرمون أو نقص هرمون النمو عند الأطفال. فلو هرمون النمو قل عند الأطفال يبدأ يعمل لي حاجة اسمها التقزم، وبالتالي ممكن يعمل لي تقوس في الساقين. الباجيت ديزيز، وده بيحصل إن العظم اللي بيتكون بيكون سهل الكسر، وبالتالي بيحصل ميس دايجنوز او خطا في تشخيص كتير المرض ده. ممكن نبقى نعمل له حلقه كامله باذن الله لانه مهم، لازم ناخد بالنا منه. يعني احيانا بيكون سبب لتقوس العظام. اخر والسبب المشهور جدا هو العامل الوراثي، لان احيانا بيكون التقوس ده وراثي. طيب ايه المشكله اللي ممكن تسببها لي؟ اولا الجسم او وزن الجسم لما بينزل على الركبه بينزل بشكل متساوي في الركبه دي والركبه دي. لما بيحصل التقوس بيبدا الحمل او الوزن اللي نازل بدل ما هو متوزع بالتساوي على الركبه او متوزع بطريقه معينه، يبدا يتوزع لي على اجزاء ثانيه، يبدا يتوزع لي على الجزء الداخلي من الركبه. تخيل معايا ان ده الفخذ او عظمه الفخذ زي من فوق، ودي الركبه من تحت او القصبه. فانا عندي العظمتين مع بعض اهم، لما بيحصل لي تقوس بتبدا الرجل تبعد لبره. تخيل معايا لما بعدت لبره بدات تضغط على الجزء الداخلي من الركبه، وبالتالي ده اللي بيحصل لي، وبالتالي تحس بالم في الحته دي لو مشيت فتره طويله، مثلا لو وقفت فتره طويله. فبالتالي هو التقوس مشكله على المدى البعيد. عاده التشخيص بيتم بالعين زي ما احنا قلنا، يا دوب ممكن تشوفه حتى بيبان، او بالاكس راي او بالاشعه العاديه الديجيتال، انك بتشوف تركيب العظم نفسه او الزاويه اللي في الركبه نفسها عشان تبدا تحدد هل احنا في اتجاه عمليه ولا مش في اتجاه عمليه. طيب امتى بحتاج لعمليه؟ بحتاج لعمليه بكل بساطه لو الزاويه اكتر من 10 درجات، لو الزاويه كبرت قوي، التقوس كبير جدا، وبالتالي بتلجأ للعمليه عن طريق شرايح ومسامير. احيانا بتبدا تكسر في العظم، تكسر العظم مثلا واخد زاويه كده، فانت بتكسر جزء من العظم عشان الرجل ترجع متساويه تاني. او جهاز اليزاروف، وده عباره عن جهاز بيتلبس حوالين الركبه من بره، وده بيكون داخل جوه الرجل نفسها بحيث يعدل لي العظم او شكل العظم جوه. طيب لو اقل من 10 درجات، لو اقل من 10 درجات هنا دور العلاج الطبيعي بيكون مهم جدا جدا جدا، علشان المشكله ما تزيدش، وعلشان تحد من المشاكل اللي ممكن تقابلك بعد كده، علشان ما توصلش حتى لل10 درجات فما اكثر، وبالتالي تلجأ للعمليه. فدور العلاج الطبيعي مهم في الحته دي. هكلمك على التمارين اللي تقدر تعملها في البيت كهوم بروجرام. انت لازم تتابع كده مع حد علاج طبيعي علشان يوجهك. دي تمارين بتتعمل في البيت، مش علاج 100%، بس على الاقل بتحد من المشكله. اهم حاجه وانا بعمل التمارين لازم اخد بالي قوي ان انا هقوي عضلات الركبه كلها، هقوي كل العضلات اللي حوالين مفصل الركبه. الغرض منها علشان تبدا تظبط لي وضع الركبه نفسه، وبالتالي ما يحصلش اي خلل او يحصل لي اي مشكله في بعض العضلات. لازم اخد بالي ان انا بيبقى عندي بعض العضلات القصيره وبعض العضلات الطويله. العضلات القصيره هنا بتكون العضلات الداخليه للساق او العضلات الضمه بشكل مجازي. مثلا هنتكلم عن تمارين استطاله للعضلات الضمه، وتمارين تقويه للاربع عضلات او للخمس
هي طبعا مش عضله واحده او مش 4 عضلات بس، هي جروب اوف ماسل، يعني جروب اوف ماسل قدام او مجموعه عضلات قدام، مجموعه عضلات في الخلف، مجموعه عضلات في الجهه الخارجيه، مجموعه عضلات في الجهه الداخليه. فانا بالتالي بقى يعني مجازا هقول لك العضله الفلانيه، العضله الضامه، العضله الخارجيه، العضله الاماميه، العضله الخلفيه، كلها مجازا. بس انا همسك لك عضله عضله من دول وابدا اقول لك تمارين تعملها. يبقى انا عندي بعض تمارين الاستطاله وبعض تمارين التقويه. وتمارين الاستطاله هي بتقعد على الارض بالشكل ده وركز معايا على الاسهم. هتاخد بالك ان في الرجل بيحاول يبعدها لبره، والرجل الثانيه بيحاول يقعد بيها على ركبته بالشكل ده، وبيحاول يضغط بالشكل ده ويثبت لمده 30 ثانيه. 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. او تنام على الحيطه بالشكل اللي انت شايفه ده وتبدا تفتح رجليك على قد ما تقدر وتحاول تثبت في الوضع 30 ثانيه، وتحاول توسع او تزود بايديك شويه المسافه ما بين الرجلين. بتحاول تقعد كانك بتربع رجليك وبايديك بتضغط على الجنبين بالشكل ده، برضو زي ما قلت 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. دي تمارين الاستطاله، واقل من 30 ثانيه بيبقى في مشكله وما بتحسش بتاثير الاستطاله او الاسترتشنج. تمارين التقويه، اول تمرين انك بتحط رجليك بالشكل ده وتبدا تحط فوطه تحت رجليك وتضغط على رجليك وتحاول تشد صابونه رجلك لفوق بحيث تحس ان في تكون عضلي في الجزء ده. بتعمل 3 مجموعات، المجموعه 10 عدات. قدرت اعمل التمرين بقعد بالشكل ده. اهم حاجه ان في رجل بتبقى متنيه، الرجل الثانيه بشد مشط رجلي وابدا ارفع رجلي لفوق لحد ما اقدر. بتعمل التمرين ده 3 مجموعات، المجموعه من 10 ل 12 مره. التمرين الثاني هو تمرين التقويه للعضله الضامه، انك بتبقى نايم على ظهرك او قاعد على الكرسي بالشكل اللي انت شايفه ده، وتبدا تحط مخده ما بين رجليك وتضغط عليها. بتثبت او تفضل ضاغط عليها من 10 ل 15 ثانيه 3 عدات. بتنام على جنبك بالشكل ده، ويستحسن تخلي ظهرك في الحيطه ويبقى ظهرك في الحيطه، وتبدا ترفع رجليك بالشكل ده 3 مجموعات، المجموعه 10 عدات. نهايه لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، لان ده مساهمه الدعم اللي انت بتقدمه لي، وتعمل شير للفيديو ده بينك وبين صحابك. ولو تعرف حد عنده تقوس عنده مشكله فانت بالتالي بتساعده، وبالتالي ده جزء في ثواب وليك انت او حسنات في ميزانك انت. كان معاك دكتور احمد الشامي وبس كده. السلام عليكم.